أهلا بكم مشاهدينا الكرام إلى هذا الفيديو. اللواء علي محسن الأحمر يصدر توجيهات إلى محافظة الجوف وعدد من محافظات الجمهورية لفتح جبهات جديدة باتصالات بمحافظي المحافظات، وهناك تفاصيل كثيرة. أمين العاصمة بمؤتمر صحفي في مأرب وأيضا عبر صفحته يتحدث ويوجه شكر باسم المؤتمر الشعبي العام للتجمع اليمني للإصلاح، وأيضا ردود أفعال واسعة حول هذا الوضع. محافظي المحافظات في إقليم سبا وأيضا حتى في خارج إقليم سبا يعلنون التعبئة العامة بعد أن أعلن سلطان العرادة. ما هي هذه التفاصيل وما هي هذه المعلومات مشاهدينا الكرام؟ كيف نفهم هذا في أي سياق يمكن أن نتحدث فيه بهذا الفيديو؟ اكتبوا رأيكم بالتعليقات مشاهدينا الكرام ويجيبوا على هذا السؤال: هل الأحداث التي في ظلالها بالجنوب ستلقي بظلالها على الشمال في الأيام المقبلة، أم أن هذا موضوع آخر تماما؟ وإن شاء الله رجال القبائل في الجوف ومأرب وأيضا البيضاء سيحررون منطقتهم ومحافظاتهم، ورجال اليمن كلهم من صلف ميليشيا الحوثي. أهلا بكم إلى التفاصيل. أجرى نائب رئيس الجمهورية الفريق الركن علي محسن صالح اتصالا هاتفيا محافظة الجوف اللواء أمين العكيمي للاطلاع على أوضاع ومستجدات المحافظة. واستمع نائب الرئيس خلال الاتصال إلى تقرير موجز عن أوضاع المواطنين والنازحين وجهود تطبيع الأوضاع وسير العمليات العسكرية لاستكمال التحرير. وأشاد نائب الرئيس بالبطولات التي يحرزها أبطال الجيش الوطني ورجال المقاومة مسنودين بقوات التحالف الدعم الشرعية بقيادة الأشقاء في المملكة العربية السعودية، مشددا على مضاعفة الجهود لاستكمال التحرير والعمل على تطبيع الأوضاع وتثبيت الأمن والاستقرار. من جانبه عبر محافظة الجوف عن تقدير الاهتمام ودعم القيادة السياسية، مؤكدا المضي في عملية تطبيع الأوضاع واستكمال التحرير وردع وهزيمة الميليشيا المدعومة من إيران، كما قال المركز الإعلامي للقوات المسلحة. ويعتبر هذا هو الاتصال الثالث يتلقاه محافظ الجوف من قبل نائب رئيس الجمهورية علي محسن الأحمر بعد سقوط المدينة بيد ميليشيا الحوثي، ولكن الجيش الوطني يقول بأنه أحرز تقدما ميدانيا في محافظة الجوف خلال الأسبوعين الماضيين وأيضا وخلال اليومين الماضيين. وبالمناسبة كان أمين الوائلي رحمة الله تغشاه الشهيد أمين الوائلي على مشارف مدينة الحزم، وأطلق تصريحا شهيرا آنذاك قال بأنهم على مشارف المدينة وسيتم حصار المدينة لفترة وجيزة ومن ثم يدخلون المحافظة. اللواء علي محسن الأحمر مشاهدينا الكرام كانت أخبار تتحدث في وقت سابق بأنه خرج إلى مأرب وأنه يقود العمليات العسكرية هناك، لكن هذه المصادر وصلت بأنها كاذبة، وذلك لأن نائب رئيس الجمهورية ظهر في فيديو تقريبا وهو يؤدي مناسك العمرة في أواخر شهر رمضان المبارك، وهذا ما يعني بأنه لم يذهب إلى مأرب وأيضا لم يغادر الرياض، ولكنه لم يفعل أو لم يقوم ببرنامجها المعتاد بلقاء المشايخ والقبائل والمسؤولين والسفراء إلا تقريبا بشكل قليل خلال الثلاث الأسابيع الماضية. وأيضا كانت المصادر تقول إبان الخروج أو زيارة الدكتور معين عبد الملك إلى مأرب سيكون الدكتور اللواء علي محسن الأحمر باستقباله في مأرب، إلا أن هذه الأخبار أصبحت أنها غير صحيحة. ولكن كما تعرفون دائما نائب رئيس الجمهورية ومكتبها الإعلامي لا ينفون مثل هذه الأخبار أو تحركات نائب رئيس الجمهورية أو أخبار حوله. الأمر الآخر مشاهدينا الكرام، وسائل الإعلام تفاعلت مع هذا الخبر واعتبرته بأنه توجيه من قبل نائب رئيس الجمهورية، لأنه من يدير المعارك في الشمال تحديدا الملف العسكري والقبائل والنفوذ الكبير، بأنه توجيه محافظة الجوف أمين العكيمي باستكمال تحرير المحافظة، خاصة وأن اللواء سلطان العرادة محافظة مأرب أعلن في وقت سابق التعبئة العامة لجميع أفراد الجيش الوطني وأيضا للقبائل والمدنيين، ودعا شباب اليمن لأن يهبوا هبة واحدة للدفاع عن اليمن والدفاع عن الجمهورية والثورة ومكتسباتها، كما قال اللواء أمين العكيمي أو اللواء سلطان العرادة عفوا في المؤتمر الصحفي الكبير الذي عقده في محافظة مأرب، وأيضا الذي رأس عدد من الاجتماعات المدنية والعسكرية، وأيضا حتى عند زيارة الدكتور معين عبد الملك لعاصمة إقليم سبا محافظة مأرب، التي يقول الجيش أيضا بأنه حصل على تقدم في جبهة الكسارة وكسر زحوفة كبيرة في منطقة سرواح وأيضا المشجح
المنطقة التي بشكل كبير تشهد اشتباكات خلال الفترة الماضية مشاهدينا الكرام. الأمر الآخر فيما يتعلق بالحديث عن ما قاله بالدقيقتين الأخيرتين هذه، ما قال أمين العاصمة عبد الغني اللواء عبد الغني جميل بالقول بأنه قال باسم كل مؤتمري شريف وحر أتقدم للإخوة في التجمع اليمني للإصلاح بالتحية والإجلال والتقدير، لأنهم يضحون برجالهم في الجبهات في كل الجبهات، فتحية لهم باسم كل مؤتمر حر وشريف. وأيضا حصل هذا الكلام على كثير من الردود بالتعليقات، البعض منهم حيا موقف الشيخ اللواء عبد الغني الجميل محافظ صنعاء، والبعض الآخر قال بأنه الجميع أبناء اليمن يضحون في الميدان وليس حزبا بعينه، بل أن حتى نائب رئيس المؤتمر الشعبي العام في محافظة مأرب قال بأنه حتى المؤتمر لديه شهداء، ويفخر بأنه قدم من خيرة رجاله في محافظة مأرب وفي أيضا في معركة الدفاع عن الجمهورية، ومثله الناصري وأيضا الشباب المستقل من كل محافظات الجمهورية. وقد انتشر فيديو لقائد عسكري في إحدى الجبهات بمحافظة مأرب، وبعضهم واحد منهم من مأرب، واحد منهم من شبوة، واحد من إب، واحد من حضرموت، واحد من عدن، جميع أبناء اليمن يقاتلون جنبا إلى جنب بدون فوارق حزبية أو بدون مناطقية، أو لأن الجيش الوطني هو جيش للجميع. هكذا رد الناس على عبد الغني جميل من العاصمة. والبعض الآخر قال فعلا منهم المؤتمرين الذين لهم موقف تقريبا مش واضح في الفترة الأخيرة، قالوا نحيي فعلا باسم المؤتمر الشعبي العام، نحيي تضحيات الرجال الإصلاح الذين يضحون فعلا بخيرة شبابهم. وهم بالواقع بصراحة حتى أنا أرى أن الإصلاحيين قيادات وأفراد وشباب يضحون بالفترة الأخيرة أو بكل الفترات أكثر الشباب. صحيح الجميع يضحي، لكن الإصلاح بشكل أكبر، ومثلها أيضا يحصل على القرارات هو بشكل أكبر، وكلاء ونواب ومستشارين ومثلها شهداء، كل شيء يعني في بابه وفي مكانته في هذه الفترة. يعني ما في شيء يعني شهداء وجرحى الأولى للإصلاح فعلا، ولأنه يقدم شهداء وجرحى، وهذا في سبيل الدفاع على الجمهورية وسيحفظ لها التاريخ ذلك، مثله في القرارات والتعيينات وهكذا. فكلام عبد الغني الجميل جيد، ومن باب انه توحيد للصف برأيي الشخصي هكذا يفهم بهذا السياق. الفيديو انتهى إلى هنا مشاهدينا الكرام، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة لكي يصلكم كل جديد. اكتبوا رأيكم بالتعليقات حول ما ورد بهذا الفيديو، وأيضا حول أنه فتح الآن جبهات إن شاء الله ومحافظات تتحرر في إقليم سبا الجوف والبيضاء، والتقدمات في جبهة الكسارة والمشجح في مأرب، وأيضا في جبهة السرواح. إن شاء الله أنه الجيش الوطني النصر له، وأيضا الجمهورية اليمنية والشرعية النصر لها بإذن الله. تحياتي لكم أينما كنتم، ألتقيكم في فيديو آخر. إلى ذلكم الحين دمتم في رعاية الله وحفظه، في أمان الله.